سلام بنات، مرحبا بكم في قناتي مطبخ ام فرح. اليوم غنشارك معكم واحد الغديوه او العشيوه بنينه بنينه بزاف، ما تشبعوش منها حتى وليداتكم غادي يحماقوا عليها. فاول حاجة كناخذ بطاطا كنقطعها شرائح كنقليها اولا كتدخلوها الفران. في واحد المقله شوية ديال الزيت، شوية ديال الكفتة وفلفله وبصله مشلضين، ضريس ديال الثومه وشوية ديال الربيع، التوابل، شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار والملحه والخرقوم. غادي نردها فوق البوطه حتى كتشحر على خاطرها وكطيب. يمكن لكم تستبدلوا الكفتة بالدجاج حتى هو كيجي زوين. هنايا sauce béchamel كندير معلقه كبيرة ديال الزبدة، ملي كتذوب كندير معلقه كبيرة ديال الطحين، جوج كيسان ديال الحليب، شوية الملحة والبزار، بالتحريك المستمر حتى كتعقد ليا الصوص ديالي. كنزيد هنا الفرماج باش كنلذذها وكتخليها تجي معلكه. كديروا الفرماج اللي متوفر عندكم، كتحركوها وكتخليوها جانبا. في واحد ال moule اللي كيدخل الفران كندير نصف الكمية ديال la sauce béchamel وكنستف فيها ديك البطاطا اللي حمرنا اولا قليناها من قبل، وكنعاود ندير ديك الكفتة اللي شحرنا. هنا درت واحد الفلفله حارة حمراء كانت عندي، جا فيها المذاق ديال الحار زوين بزاف. كندير فرماج ديال ساندويتش، يمكن لكم ديروا اي نوع عندكم. كنعاود ندير طبقه ديال البطاطا وطبقه الاخيرة ديال sauce béchamel. غندير عليه فرماج احمر من الفوق وشوية ديال الزعتر كيعطي واحد النسمه زوينة اختيارية. غادي ندخلو الفران حتى كيتحمر وكيعطي واحد الشكل رائع، وكتقدموه بالصحة والراحة. راه كيجي لذيذ لذيذ بزاف وساهل، واسهل غديوه اولا عشيوه ممكن تجربوها، غتعجبكم نتوما ووليدات ديالكم. فما تنسوش ليا قلب الفيديو، وبسلام عليكم.